شف القصدهم فلا قط يوم جكساره. شف القصدهم فلا قط يوم جكساره، ولوجودهم ما رهم تخفيف جكساره. ما لهم حث الجدم لديارهم سار مشرعين الابواب ما ينجالهم طرقي. او للغانمين وضعافه مقصدي وطرقي. ابن الاشاوس ينومس لو مش طرقي. حش السامع والمخزي مخزي يلو جواه جكساره. والله ابن الاشاوس ينومس لو مش طرقي، والمخزي مخزي يلو جواه جكساره. يابا ما لا ارجع لك وادق بابك ذليل، والله ما لا ارجع لك وادق بابك ذليل، ولا وحق الضاع من عمر بهوى. يا ابويا ما لا ارجع لك، ما لا ارجع لك وادق بابك ذليل. لا وحق الضايع من عمر بهواياك، او لا عمت عيني او ضوى العالم بديك، ولا تظل عيوني تتوسل ضواك. يا ابويا ما لا ارجع لك وادق بابك ذليل، او لا وحق الضاع من عمر بهوايا، او لا عمت عيني او ضوء العالم بديك، ولا تظل عيوني تتوسل. ابويا تالي حبي ولك تالي حبيك يا عم حبيك حبيك. يا كرم خويا تالي حبك والله، والصور والذكريات، او من رحت ذبيت هن كلهن ورا. وقت تعال وشوف انت الشم جرح بيه، او مو بس القلب مليان حتى الروح ممليه. احلى وجب تحية لعيون الجرجري. الله حي وليد الجرجري، احلى وليد الجرجري. وليد واقطع يعني الشباب سد الموصل، احلى وجب التحية. يعني الحضور كافة، يعني نعيم، يعني عمامك، يعني كل الهلا، يعني كل العشاير الراس. من نعيم للهيب ومن الهيب لنعيم، احلى واجمل تحية. يا ابويا تعال وشوف، ايا جرجر تعال وشوف، انت الشم جرح بيه، ومو بس القلب مليان حتى الروح مملي. يا ابويا معقول الياس ما بكى، والله معقول الياس ما بكاك يا ابو عمر من تسمع اغاني. يا جرجر يصدق من يقول اعزاز نار وتشتعل بيه. وكان انا بعازتك يا من عفتني، يا ابويا انا ولك انا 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 انا. يا ابويا انا بعازتك يا من عفتني، وعفتني تلاوى ويا الدنيا يا فلان. يا ابويا حبيتك، يا عم حبيتك، يا كرم حبيتك، يا نعم حبيتك، حبيتك ولك حبيتك. يعني الحديدي، يعني ابو تيم، يعني ابو تيم، يعني الورشان. الله حي الورشان، العيون الراوية، احلى الراوية، احلى الحضور الكريم واحلى نعيم، ومن الهيب لنعيم احلى وجبة تحية، احلى تحية. الهيب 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 واحمد مو عيب. يا ابويا حبيتك عمر وانت انكرتني، يقول وليد حبيتك اي الراوي عمر وانت انكرتني، ولا حسبت وحساب القلب تعبان. الله حي اللطيف، الله حي الغالي، هذا اللطيف الغالي، الله حيه الشرقاط واهلها، احلى وجبة التحية. يا ابويا ردتك دوم ولك ردتك دوم، اي الحديد ردتك دوم، ردتك دوم وانت ما ردتني. ابو عمر خويا ردتك دوم، والله وانت ما ردتني، وعليك اقضي حياتي، حياتي هموم واحزان. يا ابويا قدها والله جرت يمي المصايب، قدها والله واعرفك بالشدايد. يا عمي قدها والله، ما لقدها والله، تدري ايش قد احبك. يقول وليد تدري ايش قد احبك، قدها والله، واذا مو قدها والله اعتب علي. يابا بعين سوده وميل فيها، يا يابا بعين سوده وميل فيها، يا يابا جتلني، يا يابا دمرني، يا يابا علقني بعين سوده. احلى وجبل تحيه لعيون الهاشمي، يعني العنزي، يعني السكرسي، احلى الكردي، ابن نعيم للراوي، ابن الراوي لنعيم، ابن نعيم للراوي، احلى وجبل تحيه. يا دار وين سكنوا بيك وحياطينك، يا دار وين سكنوا بيك وحياطينك، اقفوا يا غبرة ولا فادت حياطينك. ما دام تزهين خالي من الحياطينك، محرم علي ابد ما جيك واطيك، وعزك شموخك غرورك بدال اليوم واطيك. يا دار ريتك هجم عاليك، واطيك ابوبك عتبتك رباعك كل حياطينك. والله والشعلة والنار وسط حشاي، ما بيهم ظلام غرة رحم يا صاح، ما بيهم قلب سفينة حزن وتقول ما بيهم، او قضيت عمر بحزن تاجي لعدهم وصل، او تدري بجفاهم يا اخي يقطع عكبودي، وصل بلا اللي تركوني، او قطعوا حبل الوصل لنعل ابوهم لابو الزينين ما بيهم. والله اللي تركوني وقطعوا حبل الوصل لنعل ابوهم لابو الزينين ما بيهم. او ناديت ما جو على جور الليالي الحمي، او لا من جبر خاطر الكسر الدليل الحمي، بلا ما وطيهامي يا دنيا. لو زاد جور الحمي ويا خالق الكون روحي بالصبر بدها، او هيهات ذاك الذي ضيق علي مدها، بس مهما يدقنا الوقت ايدي فلا مدها، وما ارتجي من الرجل ولا اكل من الحمي. والله مهما يدقنا الوقت ايدي فلا مدها، وما ارتجي من الرجل ولا اكل من الحمي. يا ابو العبيل ابد ما نعت بجت لي، يا ابو العبيل ابد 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 ابد. يا ابو يامن يا اخي ما نقول الهبيل ابد ما. ما نعيت. يا سادة نعم بجت لي وعلى بظهر خناجرهم بجت لي. اول جتني يا يابا جتني اخبار تفرح يا ويلي. محمد السبعاوي يعني محمد السبعاوي يعني عزوز العازف يعني عزوز الغريب دارة رعب يعني محمد السبعاوي سادة الحياليين سادة الحياليين العيون السبعاويين حياهم الله. ولا اللاب جتني ولا اللاب جتني ولا اللاب جتني ولا خايب يا خايب يا قلب جتني جتني اخبار تفرح. يا احمد اللطيف يا اخي جتني اخبار تفرح. يا ولي ابويا بجت الرفاقه وكنت اظنهم لي دوي. يا والعاد ما نقول ما ظل قرابه يمشي على ممشايب يا ويلي. اني يا ابو يامن ما ظل قرابه بل اللي ينكر اصحابه. اصحابه يا ولا اللاب اصحابه يا ابو عمر يا اخي اللي ينكر اصحابه يا ولا يا ابو عمر يا ابو على كرم اللي ينكر اصحابه ريت بهجم البيت في ويلي. انا اللي ينكر اصحابه يا ويل. يا ول وانت شلعت قلبي بهذا الراده يا ول على حبك لا حشم كل الساده انت شلعت قلبي.